السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. إخواني، عندي لكم واحد الخبر جميل، ولو أنه ماشي ديال اليوم، ديال 24 في سبتمبر، ديال لو 24 سبتمبر. ف اليوم اليوم 27 سبتمبر، اليوم 27 سبتمبر. الخبر هو كان في 24 سبتمبر، مي هذا لا يغير من الموضوع في شيء، يعني 3 ايام ماشي مشكل. المهم والأهم وهو إخواني أنكم اللي ما سمعش بهذا الخبر هذا فكنقول ليه بشرى بالخصوص الأزواج. هذا موضوع إخواني خاص بالأزواج لي سيتويان كنديان او لا لي ريزيدون بيرمانون، يعني اللي عندهم الجنسيه الكنديه او لا اللي عندهم الاقامه الدائمه وهما هنا في كندا وبغاو يديروا يعني الباريناج، يعني الالتحاق ديال الازواج ديالهم اللي يجيو من البلدان الاصليه ديالهم. فهذا الخبر كيهمهم، كنقول لهم بشرى لكم بهذا الخبر، هذا خبر جميل. فغادي نقرا لكم اخواني النص اللي هو مكتوب بالفرنسيه، حتى من بعد ونقرا لكم النص بالانجليزيه بالنسبه للناس اللي هما عندهم مع اللغه الانجليزيه وما تفهموش اللغه الفرنسيه بحال اخواننا اللي في الشرق او في المشرق. اذا النص كالتالي: IRCC، ملي كنقولوا IRCC معناتها ايميغراسيون ريفوجي سيتوينتي كندا، واللي هي اللي بغيت تقولوا القطاع المكلف بدراسة ديال الملفات ديال الهجرة بكل ما تحمله الكلمة من معنى. إذن IRCC accélère le traitement des demandes de parrainage d'un conjoint. كيقول لك بأنه IRCC غادي تسرع من الدراسة ديال الطلبات اللي قلنا ديال الباريناج بالنسبة للأزواج. اللي كنقولوا ملي كنقولوا اخواني اخواتي، ملي كنتكلموا على الباريناج، فالباريناج من طبيعه الحال كيكون كيقدر الانسان يباريني، سواء يجيب الزوجه ديالو او لا السيده تجيب الزوج ديالها او لا يجيب الانسان يعني الاب ديالو ولا الام ديالو. اذا اخواني كنعاود نقول لكم انه الار سي سي كتقول بان راه غادي تسرع هذه الدراسه هذه ديال هاد الطلبات. كومونيكي دو بريس فوقتاش دار في لو 24 سبتمبر في اوتاوا. لونورابل ماركو مينديسينو او مينديتشينو، يكون شي اسم ايطالي. المهم هذا وزير ديال الهجره دي ريفوجي اي دو لا سيتوينتي، هذا وزير الهجره ديال كندا، يعني ماشي ديال شي مقاطعه ولا، هذا وزير الهجره ديال ملي كنقولوا ديال كندا اذا ديال الحكومه الفيدراليه. Annonce aujourd'hui des mesures visant à accélérer le traitement des demandes de parrainage d'un conjoint et à aider à réunir les familles au Canada. إذن كيعلن اليوم، يعني يومه 24 من سبتمبر، إجراءات اللي كتخص أنها تسرع من دراسة الطلبات ديال الباريناج أو ما يسمى بالرعاية ديال الأزواج، باش تساعد أنهم يجيبوا الأزواج ديالهم ويسرعوا على أنهم يقربوا العائلات بعضياتهم. En augmentant de 66% le nombre de décideurs examinant les demandes de parrainage d'un conjoint. يعني أنها غادي تزيد واحد الإضافة ديال 66% من العدد ديال لي ديسيدور. ملي كنقولوا لي ديسيدور إخواني، فملي كنتكلموا كنقولوا ديسيدور، ان ديسيدور هو اللي كياخذ دي ديسيزيون. وشكون اللي كياخذ ديسيزيون اخواني اخواتي؟ هو داك اللي ما نقدروا نسميوه باسم اخر اللي هو كيتسمى اجون دو فيزا، يطلق عليه اسم اجون دو فيزا ولا لاجون ديال ليميغراسيون. المهم هو اللي كتكون عنده الكلمه الاخيره. فولو انه كتكون مثلا خديتي خدمات ديال مستشار للهجره الكنديه او حتى محامي للهجره الكنديه، فالقرار الاخير كيبقى لهاد الناس اللي كيتسموا لي ديسيدور، هما اللي كيعطيو لا ديسيزيون ديالهم.
فولو انك تاخذ استشاري وتاخذ محامي، ولو انك تعطيه الفلوس، انك انت كتعطيه الفلوس على الخدمه اللي تقدمها لك، فما كتعطيش الفلوس معناتها انه راه الفيزا الي غارونتي او لا فا اتر اكسيليري، يعني راه غادي يسرعها لك ولا غيضمنها لك. لا، كيبقى هو كيتخلص على الخدمه اللي دار معك، ولكن النتيجه في الاخير كتبقى ديال هاد الناس هادو ديال الحكومه الكنديه اللي كيتسموا اجون دو فيزا ولا اجون دي ميغراسيون او لا اسم اخر اللي كيتسمى ديسيدور، هما اللي كياخذوا لا ديرنيير ديسيزيون. الوغ قال لك دو ديسيدور اكزامينون لي دوموند دو باريناج دان كونجوان ايميغراسيون ريفوجي سيتوينتي كندا. ملي كنقولوا ايميغراسيون ريفوجي سيتوينتي كندا او لا كنقولوا اي ار سي سي معناتها كنقولوا كندا بصفه عامه، vise à accélérer le traitement de ces demandes et à réduire les délais d'attente des couples. هي كتحاول انها تسرع من الدراسه ديال الطلبات وتخفض من المده ديال الانتظار ديال الازواج. اذا IRCC مي à l'essai une nouvelle technologie. اشنو دارت؟ شنو الاجراء؟ قال لك دارت بحال ان بروجي تقدروا تقولوا بروجي بيلوت، مي بون دارت واحد المحاوله اللي هي اون نوفيل تكنولوجي، واحد التكنولوجيا جديده visant à numériser les demandes sur support papier pour qu'elles soient traitées plus efficacement par les employés d'IRCC. يعني درت واحد التكنولوجيا جديده اللي هي غادي تنيميريزي دوك الطلبات اللي هما كيكونوا غير بالاوراق، فغادي تنيميريزيهم غادي يكونوا عن طريق الانترنت. يعني غيولي داكشي يتسكانا، ويقدر مثلا لنفرض مثلا نقولوا مثلا زوجه بغات تلتحق بالزوج ديالها والزوج ديالها كاين هنا في كندا وهي كاينه مثلا في الجزائر او لا في المغرب ولا كذا، فهي ملي كدير الطلب يعني اون بابيي مثلا، لنفرض هذاك لاجون اللي كاين تما في ديك لومباساد يا كاين يا ما كاين شيء، او الا كاين مغلوب عن امره وما يقدرش يتكفل بكاع الملفات. فشنو اللي كيطرا انه دوك الملفات كيتسكاناو باش يتريتاو بسرعه، كيقدر يتريتيهم واحد في اليابان، يقدر يتريتيهم واحد في تونس، كيف ما يقدر يتريتيهم واحد في جنوب افريقيا، كيف ما يقدر دونك كيتسكاناو كيوليو هذا البلاصه وفين يكون ان ديسيدور اللي هو ما عندوش الخدمه كثيره كتعطى ليه وكديليغا ليه هذيك الخدمه باش الامور تسرع. زيد على ذلك انه دابا غيزيدوا من العدد ديال الخدامه ديالهم بواحد 66%. اوكي، هاد لي ديسيدور او لا اجون دو فيزا ولا اجون دي ميغراسيون او لا نقدروا نسميوهم لي زومبلويي دي ار سي سي ايميغراسيون ريفوجي سيتوينتي كندا اون تيلي ترافاي. ملي كنقولوا اون تيلي ترافاي سا فو دير كو ماشي بالضروره يكون حاضر فيزيكمون في المكان بعينه، انما يقدر يكون يقدر يكون من دارو جالس في دارو ويتريتي لك لو دوسي ديالك. Autre la mise en œuvre de mesures de facilitation biométrique. حتى بالنسبه ملي كنتكلموا على التسهيلات ديال البيومتريكيه الا بغينا نقولوا، ولا ملي كنقولوا لي دوني بيومتريك هما ملي كنتكلموا على الصوره والبصمات. IRCC fera l'essai dans les semaines à venir d'une technologie permettant de mener des entrevues virtuelles avec les demandeurs afin de respecter les consignes de la santé publique. إذن إخواني أخواتي، الكلام موجه لكم الأزواج اللي راكم نتوما حاصلين في البلاد والأزواج ديالكم كاينين في كندا، فالكلام موجه لكم، كونوا مستعدين لأنهم لي زومبلوي ديال اي ار سي سي غادي يوليو يتكلموا معكم باغ تليفون ويقول لك او يصيفطوا لكم ميساج ويقول لكم غادي نديروا الكوميونيكاسيون بيناتنا عن طريق ربما تيمز، ربما عن طريق زوم، ربما عن طريق سكايب. ليسونسيال هو غادي تكون بحال اون سيغتان ويب كونفيرونس بيناتكم، الكاميرا بيناتكم تتشوفوا تيشوفك وتيسولك وكتجاوبوا. دونك غتكونوا مستعدين نفسانيا لهذه المساله هذه، وحتى معلوماتيا، يعني المعلومات اللي غادي تكون مثلا غادي تعطيوها لهذاك الانسان راه اي كلمه قلتيها عندك يسحب لك، راه كتخاد بعين الاعتبار كانك سنيتي عليها بالخط الواضح، نوار سور بلون، اسود على ابيض. اذا هنا donc fera l'essai dans les semaines à venir. Alors IRCC fera l'essai dans les semaines à venir. يعني غادي دير بالنسبه للاسابيع الماجيه d'une technologie permettant de mener des entrevues virtuelles avec les demandeurs afin de respecter les consignes de la santé publique. وهذا الشيء كامل على لانه باش يحترموا هاد التعليمات ديال الصحه العموميه.
هادشي اللي واقع في العالم ديال الوباء اللي منتشر في العالم. اذا قال لك grâce à des initiatives قال لك بفضل هاد البادره IRCC vise à examiner environ 6000 demandes. قال لك يعني غادي تتجه IRCC باش انها غادي تعالج حوالي 6000 طلب دو باريناج دو كونجوان شاك موا، كل شهر 6000 طلب ديال باريناج ديال الازواج دوكتوبر حتى لديسمبر، من اكتوبر حتى لديسمبر. يعني تصوروا معايا شهر اكتوبر 6000، نوفمبر 6000، ديسمبر 6000، فراه 18000 طلب هذاك، فراه الخير والبركه ما شاء الله. اون بليس دو تريتمون اكطويل، زياده على التريتمون اللي الحالي، يعني هذه راه اضافه. اسو ريتم بهاد الوتيره هذه تقريبا environ 49000 décisions seront prises d'ici la fin de l'année. يعني تقريبا واحد 49000 ديسيزيون اللي غادي تخاد من هنا لنهايه السنه. قال لك la Covid-19 a créé de l'incertitude chez les Canadiens qui parrainent un conjoint qui demande la résidence permanente. كيقول لك بان هذا الوباء هذا خلق واحد الشك وعدم، يعني عدم يعني ما بقاش ديك ما بقاش الانسان متاكد هاد الكنديين اللي كاينين هنا في كندا او ولا ميم لي ريزيدون بيرمانون، باسكو ان ريزيدون بيرمانون يقدر حتى هو يباريني الزوجه ديالو، او لا الانسانه تقدر تباريني الزوج ديالها اللي كيطلب الاقامه الدائمه. قال لك نو كونتينيورون ا شيرشي دي سوليوشن نوفاتريس، غنستمروا اننا نبحثوا على حلول، يعني حلول اللي هي جباره، حلول اللي هي غادي تكون انيه اي بيانفيونت دو ريونير لي فامي، اللي باش انها تجمع الاسر tout en respectant les consignes de nos experts en santé publique، مع احترام التعليمات ديال الخبراء ديالنا في الصحه العموميه او هذا بوبليك pour protéger la santé et la sécurité des Canadiens، باش اننا نحميو الصحه والسلامه ديال les Canadiens. Nous savons que les derniers mois n'ont pas été faciles pour les personnes séparées de leurs proches en cette période pénible. نعلم أن هاد الشهور الأخيرة ما كانتش سهلة بالنسبة للأشخاص اللي يعني مفارقين على الأقارب ديالهم في هاد الظروف الصعيبة. C'est pourquoi nous accélérons l'approbation des demandes de parrainage d'un conjoint autant que possible. هاد الشيء علاش غادي نسرعوا من هاد الطلبات ديال الباريناج ديال الازواج ما يمكن. Notre gouvernement continuera à trouver des façons de réunir les familles. قال لك الحكومه ديالنا غادي تستمر انها تبحث على طرق باش تجمع الاسر. وفي الاخير دونك هذا كان الكلام ديال لونورابل ماركو المنديسينو او بيان المنديتشينو، جو سي با كومون سا سي برونونس، النائب والوزير ديال الهجره ديال دي ريفوجي اي دو لا سيتوينتي. كان هذا اخواني اذا هذا النص اللي هو بالفرنسيه. الاخوان غادي نخلي لكم النص بالانجليزيه، ما بغيتش في الحقيقه نسميتو، غادي نخلي لكم بالنسبه للاخوان اللي في المشرق العربي. اذا النص هو هذا: IRCC speeding up processing for spousal applications. هنا September 24, 2020 Ottawa. Today, the Honorable Marco El Mendicino, Minister of Immigration, Refugees and Citizenship, is announcing action to speed up spousal application processing and help families build their lives together in Canada. Immigration, Refugees and Citizenship Canada has increased the number of decisions makers on spousal applications in Canada by 66% to process spousal applications more quickly and reduce couples wait times. فإخواني باش ما نكونش يعني ثقيل عليكم في حقيقة في سميتو، فالنص هو هنايا بالإنجليزية، راه كاينه الترجمة بالإنجليزية وبالفرنسية، فلا داعي باش أنني سميتو. غادي ندوز لكم إخواني واحد الخبر آخر ما بغيتوش يفوتني.
انما واحد لو لين اللي بغيت نبارطاجيه معكم، كنظن بانه رابط اللي هو مهم، هو هذا. غادي نخليه لكم، غادي نخلي لكم حتى هذا الرابط. هذا الرابط يا اخواني فيه مناصب شغل. انا بغيتكم تدخلوا وتبداو تصيفطوا الطلبات ديالكم. هنا مكتوبه بالانجليزيه، ما مكتوبش بالفرنسيه. فهاد لو لين كنعتبروا بانه لين مهم. انا غير يعني اون شيرشون، يعني في البحث في لو نت بان ليا، فكنظن انه مهم. ما تعمقتش فيه بزاف، لكن فيه لا ديسكريبسيون ديال لي زومبلوا، لو سالير شحال الساعه مثلا، بحال هذا 24 دولار و50 سو للساعه فين في فانكوفر. بروجرام مانجر هادي بون. هنايا بحال هنايا فول تايم سميتو اون بيرمانونس، ستادير تخدموا طون بلان. هنا ما تقلبوش اخواني، من هنا نقول لكم ما تقلبوش على تمبوراري، ما تقلبوش على طون بارسيال، قلبوا فقط على فول تايم. تمبوراري راه ما غادي تصوروا منها والو، اوكي، نساوها. قلبوا على فول تايم، لان اصلا باش تكون كونترا مقبوله من طرف الدوله الكنديه خص تكون العمل او الكونترا تكون فول تايم. اذا اخواني هنا فلتر باي تاج. هنا كار جيفر، ناني، كوك، مانجمنت، كوميونيكيشنز، سوشيال سيرفيسز، بروجكت مانجمنت، كاستمر سيرفيس، ريجسترد نيرس، الممرضات، المبيعات، بانكين مانجر، بزنس ديفلوبمنت، اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا، الصحه. وهذوك اللي الناني او الكار جيفر، هذوك ديال مقدمين الرعايه الصحيه. اون توكا هادو سو سون هذا تبقاو تكليكيو عليهم، غادي تلقاو يمكن لكم تسجلوا في هذا لو سيت هذا. لو كونتاكت ها هو هنا. بالنسبه لي زومبلويور هنا كيكليكيو على هذه باش يحطوا ان بوست. صافي دير هذه سي اون بلاتفورم اللي هي ان نوتي و ميم طون انترميديير ما بين لي زومبلويور و لي زومبلويي. جوب سيكرز هنايا مثلا انت كتقلب على سميتو هنا سبميت ريزيومي، يعني يفو انفويي طون سي في. الوغ هنايا خاصك الا كليكيت مثلا على هادي، ف شنو كتعطيني؟ اذا هنا خصك تدخل المعلومات ديالك. اخواني اخواتي، خصكم تدخلوا المعلومات ديالكم. يور فول نيم، يعني هنا تكتب الاسم واللقب بجوج. الايميل ادريس ديالك، بروفيشنال تايتل شنو هو، واش ديفلوبر ولا ويب ديفلوبر مثلا ولا كذا. لوكيشن هنايا فين الميليو فين. فوتو، ميم فوتو تيليشارج، تيقول لك تيليشارجي الفوتو ديالك. الا عندك اون فيديو، بالنسبه للاخوان اللي هما مثلا سودار وداير فيديو ديال 3 مينوت باش يبين الحرفه ديالو والكفاءه ديالو في اتقان واحد لاطاش من لي طاش اللي هي كيديرها، فيقدر يدير فيديو ديال 2 مينوت 3 مينوت، وهنايا يديرها اللينك تو فيديو اباوت يور سيلف. يعني هنايا مهم هاد لوليا هذا اخواني، مهم بزاف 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 بزاف. هنايا بون ايتترا. وهنا هنا كتدخل كدير الريزومي ديالك، يعني كتتكلم على لي طاش ديالك ايتو. سكيلز، مؤهلات. الوغ الا عندك ان ليان كتدخل كلشي، ليدوكاسيون ديالك، ليكسبيريونس ديالك. هنا البروفيل ديالك ديال لو سي في ديالك كتكليكي هنايا، ديك الساعه تيقول لك باش تيليشارجي السي في ديالك. هنايا ار يو هيومن. هنايا جينيرالمون تيكونوا هاد الروابط بحال هادو اللي باش ما يتسماش بانها غير شي حاجه اوتوماتيزي ان روبو، باش هما يفرقوا ما بين واش روبو ولا انسان. فانت كتجي كتكليكي هنا كوم كوا راه جو نو سوي با ان روبو، صافي. ومن بعد وتمشي عاوتاني تشوف اشنو كاين. انا ما عمرت حتى شي حاجه هنا، فالا كليكيت على هذه غادي دونك هنا تيقول لك خصك تعمر هنا وهنا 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 وعاد تكمل. الا رجعت اذا اخواني، فكيف ما قلت لكم هنايا لي بوست راه مختلفين. كل ما كليكيتو على حاجه، فهذه الفتره اللي يمكن الواحد يمكن له. شوف حتى دايرين حتى يوغا انستراكتور، شي واحد اللي يعلم اليوغا، حتى هو شحال تخلص ب 18 دولار للساعه في سكاربرو. دونك اخواني غادي نكتفي بهذا القدر هذا، وغادي نخلي لكم لي دو ليان في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو. نتمنى من الله انه هاد لا فيديو هذه تكون فاتكم اخواني، و
وحاجه ديروا في بالكم، كريم راه معاكم، الله معنا جميع. كريم راه تيقلب لكم على الجديد، فيما تكون شي معلومه جديده رانا كنشاركها معكم ونقتسمها معكم. فإلا كانوا اخوان اليوم بعض المرات منكم نتوما نيت، بعض المرات كتكون عند شي واحد شي معلومه اللي انا كتفوتني فتيعطيها ليا، انا تنشدها وتنبارطاجيها مع اكبر عدد ممكن، سواء المخلصين للقناه سواء اللي دخلوا بالصدفه. فالخير من اللي هذاك يكون يعم الناس جميعا. إخواني، إلى أمل اللقاء بكم في وقت لاحق إن شاء الله، بحول الله بحول الله وفضله. كنقول لكم ما تنسوش ديروا زر إعجاب وزر اشتراك بالنسبة للناس اللي دخلوا بالصدفة، والناس المخلصين لهذه القناة كنشكرهم، كنقول لهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.